طبعا كلكم عندكم GPS بالسيارة او بالموبايل، بس ما حد عنده مثل ال GPS مالتي. تعرفون شنو؟ شوفوا الحلقة وكتبوا لي بالتعليقات.